إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها نجنا من عذابها. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وجعلنا من الفالحين وإجابة بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا في الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح اللهم صل على محمد عليه علينا فتح المبين ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. ما شاء الله. الله أكبر عليك. استغفر الله العظيم. إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الفاتحة. من مجموعة تسجيلات الأخوان حمود وسعود صالح، مكتبة الجامعة الحسينية عمان، هاتف 37 547.